بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات أحواتي أحتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نهم بأرستم هرنا ناي فقهين نوح جزي نمهارلو زلنا قدينا سلاتيو فقهي مبزحتو جزي أبتن أحكام أربعتي الزارب مالتيو أركان الإسلام حمشتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إذا أبت ناي توحيد خا بزح جزي دزرب الله ناي توحيد ما ولله الحمد نوح جزي استفعل عليه كتابتك رئينان كوم دماني قرئنانينا الحمد لله حج دماني أبزناي فقهي كابتن أركان الإيمان دحر شهادتين دحر لا إله إلا الله محمد رسول الله تمتس دماني الصلاة بزعبا ناي صلاة زملكت قدم صلاة دلو شروط أب صلاة مساءت خازلو واجبات أركان كله مسرعنا أم مجرشاد وسدنايو أقداسي زخوني أستمهرو ناي مسافريو صلاة المسافر صلاة أهل الأعذار دبهالو بزعبو أرئينا صلاة المسافر زبهال مسافر انتدأ خوينو أما قشان تدأ له خوينو قصر كجبر يفقدو مخانو ربنا عز وجل تقصر مجمريا أفكسلهم زنبرة أبشجرن أبكبد كونتات النزنبورو نعاتهم رب العالمين أفكسلهم انت خونجن بدحريو رسول عليه الصلاة والسلام حج سلام أمان متيو مو كمي يتنا قصر إلى مسحاتهم رب العالمين تصدق لكم تصدقائيو صدقوا لما تقبلوا إلى ممو تربع تركع عن سجدو أبجزي مجشاك خونن كله ككل تركع غير كهم سجد نسوين تدبلت مخانو بالكتاب والسنة والإجماع أب قرآن الكريم أب سنة النبي صلى الله عليه وسلم كمو إن تكبرنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام تكبرنا صحابة ما أما جشاك خونو كله قصر يمد سجدو نيرهم حتى علماء إلهم ملوء تسجد كايدو تأجر خاد بز حالكاس ولا تقصر نتن 4 ركعة 5 ركعة تجبر كاينا مجشا أبزبل لا أتي النبي عليه الصلاة والسلام زجبروز نورو نسيء تأجر زلوا إلهم النبي عليه الصلاة والسلام دماغ جيش خلو تبعالتي 4 ركعة زنبرة كل ركعة يمد سجدوز نورو تقصر تبهال دماني أب صلاة الظهر والعصر والعشاء مخانو ظهرية 4 ركعات سجد كمو دماني 4 ركعات سجد العشاء دم 4 ركعات سجد زياتن أما قشان تدعى الله خوينكا ككلت ناقبركات سجدن فجرن مغربن جن كم دلون فجر 3 ركعات سجد مغرب دماني 3 ركعات سجد إلنا تمقشا زبهالك كندمتاي انتدعى تقوعيز كايو نزبل علماء بزوح رئيتوتات هاللوم قالي أميلهم بدوم دومو انتدعى مقشا يبهال كوينو سفر انتدعى تباهيلو إذي ربنا عز وجل وإذا ضربتم في الأرض إلو مقشان تدأ خوينو مسافر تدأ تباهيلو قصر كجبر يفقودو يبلو قال يوم دماني قصتهم قدامت زنبورو سفر دبلو مقشا زبلو بجمل ليتن معالتن دقو عزو زنبوريو جمل دماني معملو معالتي 4 كيلو يا تخيل مليسا قال أي معلت دماني ليتن معلتن تخوينو سقاب 8 كيلو يخون سلازي 8 كيلو انتدأ خوينو دبلوين هالو قال دماني كابتي قزاو تزلخايو وطيخا امو دماني بكالي عدي انتدأ ترأيخا انتدأ قشكا زبلوخا انتدأ خوينو انتدأ مطيخا يلوم كم مقشا انتدأ دو قطرو خوينوم ازي كم مقشا ازو قطر قال وين هالو مقشا بأير منقدي ولا كم 100 كيلو ويدماني 500 كيلو زخون بوحد ساعات وين ولا انتدأ بصحاتون ازون قياشا يزبهال مالتي اذن بملكع كلكعون كله حساب 8 كيلو يزبولو له مالتيوم اذن نخمزه عين الداكل من قد انتدأ تقعيزكا قصر كتقبر يفقدك اي مالتيو طبعا مقشا مباح زخون له بيتسب كخطر إلكا تقيش ويون نقدي إلكا تقيش ويون ختزاور عد خطر إلكا وين تقيش ويون حاج تقيش نجهات تقيش ببعينتو مقشاتات له مالتيو ندخون مقشا راح دقا مباح يخون فقد زخون انت دقا خوينو قصر كتقبر يفقدك اي مالتيو وعلى هذا فالمسافر يجوز له القصر أيا كان كابزن زبلناين نزخون يكون
ቤተሰቡ ክርኢ ድዩ ንንግዲ ድዩ ንዝኾነ እንተደኣ ገይሽሎ ኮይኑ ቀስር ክገብር ይፍቀዶ እዩ ማለት እዩ ካብቲ ዑለማء ዝዛረብሉ هل يقصر من نوى الإقامة قصر ክትገብር طبعا ስጋብ 3 መዓልቲ 4 መዓልቲ ቀስር እንዳገበርካ ትሰግድ ኢኻ እሞ በፂሑ ትቦቱኡትስ ካብ 3 መዓልቲ ካብ 4 መዓልቲ ንላዕሊ ክጸኒሕ ዝብል እንተደኣ ኮይኑ ተን 3 መዓልቲ ወይ ተን 4 መዓልቲ ቀስር ይገብረንዶ ንዝብል من نوى الإقامة يحتاج إلى تفصيل يبلو وبيان ذلك أنه إذا نوى الإقامة المطلقة لم يقصر أنا خلاص أبز جيشي دل خوبية دقمت انت دعيلو السو من بريء خوين له مالتيو لانعدام السبب المبيح للسفر في حقه كذلك إذا نوى الإقامة أكثر من 4 أيام والله أبزي سومن كتسأني حوار حق تسأني حوين انت دعيلو بقاري كم تقمات أي كم نبارا إيدو قصر مالتيو أو أقام لحاجة وظن ألا تنقضي إلا بعد 4 أيام لكن جيشلو 3 معلتي ودي ملس يندابله خلو مقشو انت تناوي حقن تن 4 معلتي فقدو اين لأن النبي صلى الله عليه وسلم أقام بمكة فصلى بها 21 صلاة يقصر فيها النبي عليه الصلاة والسلام 21 صلاة قصر دقبورلو نيرو يبلو وذلك أنه قدم صبح رابعة فأقام إلى يوم التروية فصلى الصبح ثم خرج فمن أقام 4 أيام أو أقل مثل إقامته صلى الله عليه وسلم قصر انت دا 4 معلتي ويكابون هو واحد انت دا أخوينو كم زانا رسول عليه الصلاة والسلام قصر نتن 4 ركعة كل تركعة كيركاك السجدن تخيلي خامالتيو كم وين قل علماء حديث هالو حديث أنس أقمنا بمكة 10 نقصر الصلاة بلالو 10 معلت تسأني حناس قصر نقبر نيرنا زبلالو إذي علماء يبلو مخنياتو سلدي وسنو زنبورو دا أنبري تندفق أدا 4 معلت ترحين يبلو مالتيوم طيب كابتي مسائلنا مسافر انتهي ذكروا علماء الحالات التي يجب على المسافر فيها إتمام الصلاة هناك صور وحالات تستثنى من جواز القصر في السفر منها إذا أتم المسافر بالمقيم إذا أتم المسافر بالمقيم انت دعا قياشاي نير كان السخاء يفقدك 4 ركعة زهري كل ركعة سجدا انت خونجن ام مسجد مساتخا اتم اتخايم زلخا مسجد ملو انت دعا تسجد خوينوم نسخا مأموم دماني مليء خاخ تسجد لك ولا قياشاي انت خونكا أنا قياشاي مو كل ركعة سجدة السلام عليكم كبليه ويدمان كل ركعة سجدة كوف كبليه كتبليه بالكان انت دا إمام ناتكا قياشاي زي كونه نبارا يتقمات انت دا أخوين نسخا دماني قياشاي انت دا أخوينكا بدحريو تسجد انت دا الله أخوينكا انت قياشاي كم تي إمام ملو تسجدو مليء خاخ تسجد مالتيو ويدماني اتي قياشاي انت دا يسجد على خوينو اتبع العدد ما تنبارز خونا دماني اتي قياشاي كسجد سانيحو اتي قياشاي كل تركع انت دا سجدو قن نسخا نباراي سلزخونكا اب كل تركعة إمام السلام عليكم سبلتن كل تركعة كتمتسأنا لك مالتيو لكن تاتقد سناك عندي أنا مسافر سلزخونكو يلكا ام مسجد انت دا آتخا جماعة خوينو انت دا سجدو سانيحو مخا ملو انت دا سجدو مسؤول ملو إخات سجد ولا قياشاي انت خون كمالتي مخنياتو نبينا محمد عليه الصلاة والسلام تايلهم إنما جعل الإمام ليؤتم به كمون ولقول ابن عباس لما سئل عن الإتمام خلف المقيم تلك سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم لهم اتي مسافر سني مستي نباراي زخونه انت دا يسجد على خوينوس يعني كامل دي تسجد ملئت دي تسجد مسبولهم هو ازي يتسنى لأبا القاسم إلهم ابن عباس رضي الله عنهما طيب كموين الجمع بين الصلاتين جمع مقبار أمونغو كلت صلاة مالتيو في مشروعية الجمع بين الصلاة ومن يباح له جمع دماني دفك أداله انتهي مالتيو قصر لنا 4 ركعة زنبرت ككل ركعة سجدة زهري 4 ركعة مسافر تخينكا كل ركعة راح تسجد عصر خمو العشاء خمو
مغربن فجرن جن هيك إيرانين يلنا لكن الله أحيانا وين ظهرن عصرن مغربن العشان بحسب جمع تسجدن وجمع تقديم وجمع تأخير تجبر مالتيو إذن تا جمع زفقدك أبينا يكونتاتيو انت أتباهيلو يباح بالسفر الذي تقصر فيه الصلاة الجمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء في وقت واحد انت أما قشات جيش على خاخوينكا كابتزل لخاي بوتا خيدكا زهري أخيلو وقتي جناب عصر المغرب دماغ تقع عزيقا زهري مسجدكا كلت ركعة مليس كادماتا عصر دمان تقدمات خيليخا أقدمك كلت ركعة سجد الجمع والقصر بحال مالتيو نعم ويون زهري أركبو كان دا سجد دا أما قد خلخا كتكتسل تخيليخا زهري حاليفو عصر مساخلة زهري قدم كلت ركعة سجد دحري عصر تسجدن إذا جمع تأخير تبحال تا زهري ناب عصري أدونكي خايا مالتيو إذا أما قشات خوينو يفك أدكا مالتيو انتهي زبلا له حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في غزوة تبوك النبي عليه الصلاة والسلام غزوة تبوك نويح من قدين يروه نابون داخدون كله إذا ارتحل قبل زيغ الشمس أخر الظهر إلى العصر انت دعا من قدام كأكادمي زوال انت دعا تبقيسهم طبعا ابتو وقتات كمي كم دسقد رئينا ينيرنا زهري كاب كبد سماي تاتسحي ناب معراب قصا زنبل مسبلت صلالت كوص مس جمره ازي وقتنا يزهريو النبي عليه الصلاه والسلام انت دعا جيناب كبد سماي كلا انت دعا من قدام انت دعا جميروم يقصلوا مو زهري حالفو عصر مساخله اخر الظهر الى العصر يصليهما جميعا كلتين بحساب يسجدون جمع التاخير بحال اين تاخيرهما تا زهري نب عصري يدونغوا مالتهم وإذا ارتحل بعد زيغ الشمس صلى الظهر والعصر جميعا ثم سار أحيانا دمانين دا تقعزو نويح من قدي نيرو ني عصر تشعات معلتي زخون نيرو انت دا زهر أخيلو مو وقت ناي زهر انت دا أخيلو كسوغدو انت دا أخوينهم زهري مسوغدو أب أخلو دماني مسا دماني عصري سوغدوا مالتهم كل ترك عزهري كل ترى ركعة دماني عصري سجدوا جمع التقديم بحال نتا عصري ناب زهري أقدمه ما مالته وكان يفعل مثل ذلك في المغرب والعشاء المغرب ناب العشاء كم يقورون يروم زبل أب رواية أبي داود والترمذي قالنا مالتي زي حديث زي وي جمع التقديم تقبر وي جمع التأخير انتهي جمع التقديم تا عصري ناب زهري انت دا قديم كايا جمع التقديم غير كالخا تا زهري ناب عصري انت دا دونكي خايا دماني جمع التأخير غير كاي بهالكم دماني ابني مغربن ابني العشان مالتيو ويباح الجمع لمقيم مريض كم دماني اذا جمعت بهال كل توقت ساب حدا غير كاتسجدو أبقل أواناتوين دفق أدالو مسافر كي زي كونوين جمع زقبرالو إذا دماني كمانيو أب حمام زلو سب برتو حمام زلو سب انتد أخوينو تتساني حودو كقبر طهارة خمالو اند شقرو انتد أخوينو جمع كقبر يخيلو تنايك أتر سلات مس نايك أتر تناي ليتي مس ناي ليتي مالتيو نايك أتر سلات زبهالا زهرين عصرين أبليت دي سقداد ماني مغربين على العشانين مالتيو إذن لقول ابن عباس جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة من غير خوف ولا مطر هذا أوان ما يزيلو ولا فرح زيلو زهر عصر جمع اسكيدو من النبي عليه الصلاة والسلام كوم دماني العشاء مس مغرب وفي رواية من غير خوف ولا سفر مستحاتته سيدنا ابن عباس انتايلهم أراد ألا يحرج أمته لأمتهم كي يشقروا سلزبولي أم النبي عليه الصلاة والسلام إذن انتاي بالعلماء عذر دلوون تدأخوينو ويون نطهارا دشقروا سب انتدألو خوينو حاميمو تتسيوخ سجد ويون قال حسب
عملية هلو كأوبريشن كتقبري خابلو خانات كأوبريشن كندزي ساعتات كوسديو أما دنززون كنقبر الكائنات تدعى إلمو كاب زهري سقاب مغرب دتسألنا حن تدعى خوينو تا عصري مستا زهري يسجدا مالتيو سجدو خلاص زهرون عصرون سجدوا له عملي وديو كله مسوده مغرب كركبي دحريتها مغربنا العشان دماني يسجدن مالتيو ولذلك إذا كل زنتاء تدعى تباهلو تسهيل للأمة رب العالمين كف كسلنا إزدلي كشجرنا أيدلينيو إذا صلاة زدماني كاب صلاة عد خنوع علي بالنان أبجزي حمام ديو أبجزي مجشا ديو أب سلام كاديو أبجزي شجر ديو أب رهوا ديو أب كل كنتات صلاة هي تترفنيا أمون تدعى خمس خوينو بتاتك على كون كسجد على كايلنا بفلا حاميمو أب عراس زدك سكن كساق زي كيلو إن تدعى خوينو تدعى خيلو دويلو كسجد دوي بلو يسجد دي كيلو إن تدعى خوينو دو كبلون كوفيلو يسجد كوفيلو إن كسجد إن تدعى زي كوينو نيمانا يقولو خوينو يسجد نيمانا يقولو ينزقل بوتقلن بحقوق تزي كوينو إن تدعى له بتا بحقوق زلواوين كوينو يسجد مالتي إذا كله زي تاسلات نخي ترف مالتي كومو دماني أم مقشا زلو سب ولا كولومي رب العالمين أفكسلنا مقشاتات ناي كندي سموناتنا أوارحن زقو عزود نبورو بحد ساعات كل ساعاتين وي بسلست 4 ساعات تودو من قدي ولا كفوكس انتخوني أبزي جزيزوين قصر كتقبر كومو دماني أم من قدي انتدع لخا جمع كتقبرون رب العالمين أفكسلنا مالتيو كوموين المطر الكثير الغزير بلو برتع ما انتدع لخوينو سبات زهري سجيدوم عصر خملو سلو زي كولو انتدع خوينوم برتع دبنان ما يكوقع انتدع مايوين جميرو انتدع لخوينو زهري مسجدو بأخلو عصري سجدو مغرب مسجدو نبا أخلو العشاء سجدو ماني دحراي تسلات الجماعة أجرو أركبو مالو مالتيوم إذا كله زي نتي فضلنا جماعوين إمال الكالو مالتيو إذن أبزوح برتع ما يابزه اللو جزيون جمع وقصر جمع كتقبر تخيلي خا جمع مالت تازهري 4 ركعة خاص سجدة تعسروين 4 ركعة خاص سجدة جن كلتين أب حد وقتي تسجدنا لخا أب جزي برتع ما يزخونه له كتب مالالس نمسكت زي تخيلوا انت داخين كمالتي ويون الوحل والطين يقولوا أبتنا كتاب تنا فقه وذكره كله برتع جكان برتع كومدمان وحج دلون كتب مالالس كتسجر تسجر كان تداخينون جمع كتكبر يفقدك أي مالتيو كونتات هالو مستي تي إمامين تقدير كقبرو اللي يخيل سبات عبيتي عم مسكيد عن تدقفهم دموتسوين هالو دشجروين هالو انتدأ برتع ما يالو خوينو بتي ممرح الزهبوين جمع خنقبرينا انتدأ تباهلو جمع كتكبر تخيلي خامالتيو إذن بقاري كنريو زرعانايو أبتزا حلفة سمونن حجين نمهارو زلنا بزحبا ناي أهل الأعذار دبل توم عذر دلوهم أما قشا دلو يخونو كومو دماني أب حمام دلو سب كمي عقباب كسجدالو تاسلات عبايا صلاة مسربت الراخبنا نزا صلاة زي أدماني كونتاتا كمي كون كم زلو كنذكر تانيحنا مالتيو حج دما كابتن أبسومون دفت أما مستي لمد وقتها زخونت صلاة الجمعة مالتيو صلاة الجمعة انتاي عينة أحكام اللوا كمي يخت واجبناتها نزبل نعو كنرئينا مالتيو أولا الجمعة فرض عين على الرجال جمعات كل جزي صلاة الجماعة كنترف يبلنان واجبيو كلهم يعني إلا بعذر تديكونو مس جماعة خاصة جدا لك كومو دماني صلاة الجمعة جمعة دماني أبسو من حد جزي تمتزي بفلا ندك تبعتيو انت دا تباهيلو فرد عينيا نفس وكف سب دحتة تلقى أب شرعي فرد عين فرد كفاية زبحلا لنا إن شاء الله بتناي صلاة الجنازة ويمكن مسبت احنا هرينا فرد عين دبحال نفس وكف دحتة تلو صيام فرد عيني صلاة فرد عيني كلاتنا نحتة تلو قلي أعمال اللوجن
ፈርዲ ክፋያ ድበሃል ገለ ሰባት እንተደኣ ገይሮሞ ስቶም ካልኦት ኣይሕተትሉን እዮም ከም ሰላት الجنازة ዑለማ ይዝክሩ ማለት እዮም ሰላት الجنازة ኩሉ ህዝቢ ኩላትካ ፈርዲ ዓይን ኣይኮነን እንተደኣ አልহামዱሊላህ 20 ሰባት 30 ሰባት 40 ሰባት ደቂ መስጊድ ደሎ በሓንሳብ ኮይኖም እንተደኣ ቀቢሮሞ ሰጊዶምሉ አልহামዱሊላህ ላኪን ድሰግደሉ እንተደኣ ዝተሳኢኑ ከይሰገዱ እንተደኣ ቀቢሮሞ ኩላትካ ትሕተተሉ ማለት እዩ ፈርዲ ዓይን ትኸውን لكن فرض كفاية انت مالتيو إذا فعله جزء من الناس سقط عن الباقين قال سبات انت دعا فتسيما موتهم قالوا الدماني أخيل اللو مالتيو إذن إذي صلاة الجمعة زي كابت فرض عينيو نخلو زملكت ندك تبعتيو قدية أمي مالتيو كمتي صلاة الجماعة دك انستيو تدلين يسجداد بلنايو صلاة الجمعة وين تدلين كسجدا يخلاين عيناي كيبلص انت تباهلو ابغز اخ سجد كلا مالتيو الا اب صلاة العيد كله النبي عليه الصلاة والسلام ولا تبنا بحيد ذلوالوتن ابصقيات ذلوا يوصا فليشهدنا الخير وليشهدنا الدعاء الى النبي عليه الصلاة والسلام تخيرنا المسلمين تدعان من كسمع زبولو النبي عليه الصلاة والسلام تزي كوينو ولا صلاة الجمعة يكون ولا صلاة الجماعة يكون أبجز أقوال نسيت خسجد زيت تدبلت أي مالتيو صلاة الجمعة فرض عيني كل النفس وكف زملكتي زبلنا وربنا عز وجل يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع له زي أبصرة الجمعة مبلتعت آيات الله مالتيو ربنا عز وجل يا أيها الذين آمنوا يلو أنتم زآمنكم يلو بسبب إيمان ذكروا تصويعوا فسعوا إلى ذكر الله يلو وذروا البيع نقدت اللي سراحت اللي كل قديفك ناب صلاة الجمعة كتمتسألك يلو ربنا عز وجل بزي فرد عين تباهلا مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات أو ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين لهم زي حديث زي هب رواية مسلم زلو مالتي توم صلاة الجمعة ديموتو صلاة الجمعة دي سجدو زلو ويكابت زلو وختنقق اللوم ويدماني رب العالمين قلبناتهم يعني كتصلوا ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين كابتم غافلين زنقعات نسأل الله عز وجل أن يعيذنا من الغفلة ولا تكن من الغافلين ربنا عز وجل غافل مالت زنقع مالتيو أوامرنا يربي تأزازنا يربي كمتسون كله كل جزء زحلف تأزازاتو نيربي سبحانه وتعالى زي فتسم زخونة زي غافل بحال مالتيو صلاة الجمعة دقاقيمو دي سجد انت داخوينو كابتم غافلين يو دخون دولو مالتي سلازي زي تنقاقي زدليو قداي مالتي إذن صلاة الجمعة فرد عينيو ولذلك إمام النووي رحمة الله عليه انتايبل فيه أن الجمعة فرد عين بل جمعاتكو فرد عين كله زملكتي يبلو مالتهم طبعا زين صلاة الجمعة واجب على كل مسلم لما النبي عليه الصلاة والسلام بزعبو زملكتوين بزيادة زين صلاة الجمعة أقداسي زخوني كموين كنفلتو زلنا وقتوين بزعبات خطبة كل زيتات زملكت إن شاء الله أصفح بلنا أبد متزق كنقول صينا ربي سبحانه وتعالى عدمنا عدمكم منا نوحو نتي رب رسول دعززو نعوء سمعنا نابتكبار كنوعلن ربي يوفقنا ونستودعكم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد.